ايش بتحال بلدان. وشوف تشاهدوا واحد الركبة ديال البلاصة غنشوفوا وسيد ارحم لك الوالدين. اش خاصك تشري؟ هذيك هو هذا سيدي. غير كام؟ علينا شحال؟ ماشي كيصوبي بينوار ديال اللبرة. المرة 30 درهم اليوم، وهاشي بارطة ب 600، اما العباد بارطة 6000، البارطة 2400. شادو الزرنية، شادو الزرنية، وعلى الزرنية والبارطة 1600، والبارطة 1400. شادو وحضري كلاب مع عمرو كان على المرضى مع تجديد. قطعتي كل واحد بوحدو. عندي 16 وعندي 14 وعندي 400. هاشي نديرو معاك الاشاره، نوريك شي قفطان. انت عجبت التكاشط والقفاطه. نشوفوا لا تعودوا تحقروا السوق ديال خميس زمامره. شوف راه فيه داكشي زوين، راه واخا السوق عندهم السلعه واعره. وفراشه من الله ثاني انت. عندهم داكشي واعر الصراحه. تكاين جبت شي تكشيطه. حياتي كان فيها الله اليوم. واو، شوفوا التكاشط. وعندي 14 وعندي ريكلا 600 ديال المانطا اللي بغات 600، مانطا فيها 2400. وشوف شادو. الثوب شحال داير؟ شادو الزرنية. كنبيعو حنا ب 3600. واللي بغات شي زربية ديال تركيا، واللي بغات qualité. واللي بغات الزربية اللي خرجت جديدة، اجوا شوفوا عاد الزربية. صراحه عندهم داكشي زوين، راه واخا السوق. المانطا 1600، المانطا 3000، وشوف شادو المانطا. اما بغيتش نزيد الضوء في التليفون باش تبان لكم داكشي على ناس باغي المانطا 1400، مانطا فيها دينار، مانطا اللي بغا المانطا فيها دينار، المانطا 1400. ناس باغي المانطا يجيو، ناس اللي ضرب البرد يجي، مرحبا بهم. مانطا ديال البردة اللي بغا يجي، مانطا ديال البرد كاينة اخرى، مانطا ديال الناظور والشمالي جا الشمالي جديد اخرى. ناس اللي باغي المانطا ديال الشمال جديدة، المانطا 1600. اللي بغا يجي الزربية يجي، مرحبا به. والبوجة رخيصة، اللي بغا شي بون يجي، البوجة ديال الريشمون، البوجة ديال البصلة. اللي بغا شي بوجة يجي، مرحبا به. اللي بغا شي بوجة، اللي بغا شي مخدة 260، المانطا 3000، المانطا 16. وهنا خوتي راني من بعد ما شريت الثوب راني جيتو هنايا عند الخياط باش يخيطوا ليا. كاينين الخياطه هنايا في السوق. هادي تعالي هذا المرسل. وين وين؟ اسمع، عجبت الحال بلده. السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، احوال جيدة وصحة طيبة ان شاء الله يا ربي. وانتم تشاهدوا هذا الفيديو، مرحبا بكم فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. وكما شفتوا معايا راني باديه معكم الروتين من الصبح. هنا العطريه، واحد شوية ديال العطريه هنا. هانتو هادي راه 20 درهم ديال الراية. هانتو مع امي عزيز عليها الحوت، ما لقيتش هذاك مول السرديل، صافي مشيت زدت على الدراري اللي كنت نشري من عندهم الراية ملي كنت خدامه، وجبت من عندهم هاد 20 درهم. هانتو جوج ديال الخبيزات، 30 ريال الخبزة هادي. وجبت واحد 60 ريال ديال الحلوة، حيده من هنا وهذا 3 دراهم. وهنا شريت واحد الفوطه، ما بقاوش عندنا الفوطات والو باش نمسحو يدينا، وحده وليت نفرشها لامي على ركابيها، ايوا وحده صافي تنمسح بها، واحد الوحدة تخسرات ما بقات عندنا حتى فوطه، صافي خديت غير هادي ب10 دراهم. والله ما هادي بحال هكا ب10 دراهم ولا ما كاينش كاع، نبقى نتسنى تنشري وحده انا ب20 درهم ولا ب600 ولا هذا، مال هادي تاع 10 دراهم ماشي فوطه، هي علم الزينات نصبنات ولا علم الزينات. ايوا هذا يا سيدي تا جيت للدار عتموتوا عليا بالضحك، راه قريب لهاد الثوب اللي كدايره. انا غاده من هنا من الدار مع ولا غاده نجيب ثوب في هاد اللون، راكم عارفين البنات كاين دوك التويبات اللي بحال هذا تيكونوا في الازرق، مع ولا غاده نجيبو في الازرق. مشيت حتى تما ودارت ليا في الخوا ومشات ليا عيني لهاد اللون. شوية كنت غاده نجيب الارض ديالو كحلة ومخطط بهذا بالازرق وبالحمر، وشوية دارت ليا في الخوا جبت هاد اللون. صافي راه ملي جيت للدار لقيتو ويلي هانتو، ويلي قلت هذا راه يشبه لهذاك اللي دايرة هانتو. هذا غليظ والثوب ديالو غليظ، وهذا هانتو. باش تعرفوا بنت ماما هي راه مصفياها. المهم راني دوزتو كما شفتوا معايا، خيطتو وتنشوف كي غنديروا ليه التركاب. المهم ها هو هنايا 160 ريال المترو، 160 ريال المترو، وخيطتو ب20 درهم، 10 دراهم الواحد. المهم هي قبيطه ديال الخرشف، ما جبت لي اللحم لا حتى شي حاجة، لحقاش باقي عندي واحد شوية ديال اللحم وشوية ديال الدجاج. هنا خوتي خاصني البصله، جبت البصله هنايا، ها هي 3 كيلو ديال البصله، البصله دايرة 70 ريال ما نطيحهاش، انا عزيزه عليا هذه. اخرى ما دايرة 150 ولا ما عرفت شحال. المهم ها هي هنايا جبت البصله راه دايرة 70 ريال. ها هي هنا راني جبت شوية ديال الربيع. المهم هنايا جبت كيلو ديال الباربه، وهنا خوتي جبت كيلو ونص تاع الليمون داير 140. المهم حتى تبغي كل نهار تاكل ليمون، جبت كيلو ونص ديال الليمون هنايا. هنا جبت كيلو ديال البسباس داير 50 ريال الكيلو. باقي عندي شوية تاع الخضرة، باقي عندي خيزو، باقي عندي بطاطا ما جبتهاش، باقي عندنا الشيفرون، باقي عندنا الفلفله، الدنجال، كلشي باقي. المهم الحمد لله والشكر لله، اللهم الله يجعل ربي يدوم النعمة ويحفظها من الزوال. هنا جبت نص كيلو تاع القرعة الحمراء بالنسبة للكسكسو. صافي هادو قريعات هزيتهم من مول الخضار. هادو 4 باش نديرهم في كسكسو. باقي عندي شوية تاع اللفت، باقي عندي شوية تاع الفول، باقي عندي شوية ديال اللفت المحفور. المهم هادشي اللي كاين اخوتي هو هذا الكفيفه ها هي خواتي. ودابا اخوتي غادي نقول لكم السلام عليكم، ما غاداش نطول عليكم في هذا الفيديو، صافي حدنا هنا الله يجعل البركة. المهم راني جايبه هذاك شوية ديال الحوت هاد الخبيزات، غادا نشعل الفران نسخن هادوك الخبيزات وندي داكشي عند المهم نعمرو شي بريري تاعتي ونتغداو ونبات. المهم التقضيه اللي جبت راه هي هذه شاركتها معاكم. دابا غادي نقول لكم السلام عليكم حتى فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. يلا تهلاو في روسكم، السلام عليكم.